دير الزور، حي الحميدية، سقوط صاروخ أرض أرض على الحي. الله أكبر، تدمير منازل بشكل كامل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر. الله أكبر. صواريخ أرض أرض على دير الزور. حسبنا الله ونعم الوكيل. تو طلعنا من هون، الحمد لله ما صار. الله أكبر. الله أكبر. تدمير مبنى بشكل كامل نتيجة سقوط صاروخ أرض أرض على حي الحميدية. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وين وين نزلت يا شباب؟ بعيدة بعيدة. بعد الصاروخ مباشرة. حسبنا الله.